بسم الله توكلنا على الله. اهلا بيكم في سؤال جديد، وسؤال النهارده ترفيهي حبتين بس من زاويه تانية مهم جدا وهنعرف ليه. تخيل معايا كده لو انت مكان القبطان الخاص بسفينه ايفر جرين، كنت هتعرف تعدي من القناه؟ مع العلم ان حموله السفينه اكتر من 200 الف طن وطولها حوالي 400 متر، يعني طول 4 ملاعب جنب بعض. وطبعا احنا ماشيين مع احتمال ان السبب هو سوء العوامل الجويه مش تدبير من جهات تانية علشان التحقيق مش تخصصي. في موقع ال CNN حب يخلي الناس تعيش التجربة ازاي. اعلن عن لعبة بسيطة من كام يوم لقيادة السفينة، وفي نفس الوقت اعلنت شركة مايكروسوفت عن فكرة لعبة سببها السفينة برضه. بس قبل ما نلعب، لو جينا نشوف الموضوع من الزاوية التانية هنعرف مدى أهمية القناة على المستوى العالمي، لدرجة ان ال CNN تعمل لعبة وشركة تستغل الترند وتعمل اعلان ليها وانتظار اكتر من 200 سفينة للعبور. وطبعا لو عايز تعرف اكتر في كل حاجة في المصادر تحت الفيديو. نيجي بقى للعبة، وطبعا اللينك هيكون تحت الفيديو. هو دوت الصفحة بتاعت ال CNN او المقال اللي نتكلم عن الموضوع. وهي ديت اللعبة بيقولك تراي اور انتراكتيف، الحاجات اللي هم متخيلينها يعني. بيحاول يحطك في نفس الظروف، بيقولك من اهم الطرق على مستوى العالم. لما نيجي نبتدي، وهي ديت اللعبة ودوت المكان لو انت حبيت الباور، يعني ان انت تطلع قدام، ودوت انت تاخد يمين او شمال. ممكن برضو تمشي بالسهم اللي عندك في الكيبورد. احنا هنجرب حظنا وهنشوف الدنيا يعني. يلا بينا. انا عدت اكتر من مره كل دوت عشان عايز اوريكم الرساله دي. بيقولك اللي انت نجحت انك تعدي 4% من طول القناه. طب مبروك يا جماعه. وبكده الفيديو خلص، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.